اللي في ايدك اليمين ده، هو كده هما العين دول عينتين كده كأن الاكسرام دول عينتين بس، اللي انا مرجح له اللي هو الفاتح اللي في ايدك اللي تحت أنا عشان الورنيش، الورنيش يا احمد بيصفر. اللي فوق، اللي فوق يا ابني، اللي فوق هو اللي اللي فوق مظبوط ماشي. هو ده اللي انت اخترته من شويه، هو ده اخترته من شويه يعني. لا انا مختار ده الفتح ده. لا يا حبيبي يا عم هم تعالى يا محمود، موضوع الالوان ده. تعال بقى بص يا محمود، انا مختار الفتح ده ده كده مش انت قلت اتكلم على ده؟ انا مختار الفتح ده. اما ده بياخد ورنيش يا احمد محمود فاهمني بيغمق. وده برضه شغال. احنا عارفين عشان وش ما احنا بنقارن هنا اهو. ما احنا بنقارن هنا، انا بالنسبة لي ها ده شغال. لما ياخد الورنيش يعني يغمق. هو برضه كويس. فاهمني؟ ده مخدر قوي ده. وده مخدر قوي. ده في داهية ده. لا لا لا. ده مخدر. مخدر. انا بالنسبة لي ده الفتح ده حلو. خضره عالي شوية. كده ايه. انا ارش الفاتح ده يا عم ارش، شاف ده ده مغمق عند ده كمان الورنيش ده اللي هي اسود بس كده وغمقان ورايح بخضار يعني. لا ده اللي مفتح ده احسن. لما ياخد الورنيش ده كده القطعتين عملوا ازاي ما خدوا الورنيش، حاجات هنا مش موجوده هنا خالص. ده احسن كده. ده احسن. اول ما ياخد الورنيش عالم ده، طب رش يا احمد كارت لو طلع زي ده تاني اديك اللي انت عاوزه يعني. ده ولا ده؟ طب بص بص الشمس كان ده، جت الضله بقى ده. شغله بنت لازم. لا هو ده حلو الفاتح. الفاتح ده، الفاتح ده مش ده يا عم، تزورناش بقى كده يا عم. ده ده الفاتح مش ده. ادي قصه الالوان. فكين جنب اعكسه. كم طاير ده جريز ده ولا لا؟ اللي فوق ده قافل خالص، شيله شيله خالص يا عم. اهو الشمس جت اهي. ده؟ انا شايف الدمويه دي هي الدمويه دي. سيبك من دول بقى خالص. اول ما ينزل عليه الورنيش انت شفت الفض دي هيصفر تاني يا احمد، هيصفر تاني. لكن انا بالنسبه لي ده حلو، ده اللون ده كويس، ده هيصفر تاني. طب تفضها في العلبه البيضة دي ما وصلت. طب ما هو يا ابني الكارت، ما هو الكارت اللي واخد ده، ما هو الكارت هنا مظبوط اهو. لا ورنيش قديم ده مخدر يا عم. مخدر خضارها باين قوي. ده بعيد، ده مخدر وده مصفر. مصفر برضه في خضار. هو ده اقرب لون عند الورنيش. مختار بيقول ان ده هو بس فاتح ومع الورنيش هي عم هشام اضيف فتح. ما الاكسدام كده كده اصلا طبيعته هيرجع يطلع غامق اصلا، بس ده احسن لون. طب افرض ما اغمقش. لا هيغمق عارف.